Skills. عسلامة الناس الكل. لطفي بن سليمان اي لي الجوست. بديت نترينا في المرسى من ديسمبر 2010. الكوتش نتاعي هو رامي جوست، هو اللي سماني لي الجوست. نريبريزنتي الجروب نتاعي اللي هي جانجسترز كرو وهانجري سكيلز. اول ايفينمون ربحته 2014 ومن وقتها هزيت 27 ايفينمون حتى التو. Let's go! People, Lil Ghost in the house! Yeah. Lil Ghost in the house, yeah. Gangsters represent. Let's go. احسن 3 بيبويات عندي في العالم هما اونكتين، مانو وفيكتور. احسن 3 موفز عندي هما دبل اير فلير والاير فلير والاير تشير. شنو هي البريك بالنسبه لي انا؟ هو احسن حاجه صارت لي في حياتي، اللي كي نبدا نشطح نتفرد على الاخر، نشيخ، نعمل جو، نحي ستريس، بدل لي حياتي، بعدني على برشا حاجات خايبه وحطني في برشا حاجات باهيه اللي حسنت لي حياتي على الاخر. اليوم جينا باش نعملوا للعباد المغرومه بالبريك وتحب تعلم بريك وما تعرفش كيفاش. هذا اول كور اونلاين للبيجنرز اللي يحب يتعلم البريك ويعيش معنا في الفايب نتاعنا. مرحبا.